ما قدرتش تسير تحكيم. ما تحشموش. حبيتوا une défaite، حبيتوا تكاموفليوها parce que c'est une défaite humiliante. حبيتوا تقولوا لنا بلي l'arbitre، ما شفنا والو والو. شفت محرز انت؟ شفت بن سبعيني؟ شفت ايت نوري؟ ايت نوري استهزاء بالمنتخب الوطني. وكان un entraîneur qui se respecte 10 دقائق نحوزو. يلعب. كيف ترى اولا خروجنا من دور ربع نهائي امام منتخب نيجيريا 2-0؟ حكيم، ولا حبيت نهضر لك بدون عاطفه، نهضر بدون عاطفه، ولا حبيت نروحوا l'arbitrage ونردوا كلش على l'arbitrage. تكلم ما تشاء. لا لا، ما فهمتنيش. انا هذه ما نمشيش فيها. انا ما نقدرش، ياك ما نقدرش. اليوم كاين ضربه جزاء، oui، كاين بعض لقطات ما يستاهلوش بطاقة صفراء كما قلت، هو عطى لهم بطاقات صفراء، oui، mais كي نديروا ال bilan حكيم من premier match حتى الماتش تاع الكونغو، ما علاش ما قلناش باللي هذا التحكيم اللي راهو معنا c'est pas normal؟ هو معنا، même كي يكون معنا نقولوا c'est pas normal. ما عجبنا كاع الحالة حكيم. وكان واش حبيت نوصل لكم message حكيم، ما لازمش نتخباو ضد التحكيم، وراء التحكيم هكذا. On doit pas se cacher derrière l'arbitrage ولا ال mauvais arbitrage، parce que هكذا نردوا الفريق الوطني ضحيه. Or اليوم انا نقول لك كما قال غازي، انا je suis supporter ونحب الجزائر، وواحد ما يعطيني الدرس في الوطنيه. اليوم سمحوا لي، وراه الفريق depuis la première minute. الشيخ، انا j'ai jamais vu من الدقيقة الاولى حتى الدقيقة الاخيرة هما في ال camp تاعنا، ال pressing haut، وحنا ما درنا والو. درك نوصل لسي بيتكوفيتش، اليوم il a montré ses limites. حبينا ولا كرهنا، كرهونا، سبونا، ديرونا واش حبيتو. واش سي بيتكوفيتش عنده الحق غازي، chaque match يبدلنا، خرجنا بخرجات. واش قلت لك يا حكيم؟ قلت لك انا ماشي من المنتقدين تاعو، نقول لك مدرب ضعيف. قلت لك انا يا هذا المدرب دوخني ودوخ les Algériens بالخيارات نتاعو العشوائيه، عنده مشكل في سوء توظيف اللاعبين. لا quand même هي شفنا هذيك المقابلة البطوليه تاع هكذا الشيخ تاع بن سبعيني، اليوم من اسوء المدافعين. واش صرا؟ Qu'est-ce qui s'est passé؟ زيدان هذاك اللي ضخمناه، عطينا له la taille d'un éléphant. انا ال but هذاك، ال premier but صاحبي، انا jamais شفت gardien sauter اي sauter. واش une tête piquée تصوتي؟ لا، ما تبلونجي ماشي تصوتي. وهذا كاع parce que قاعد نضخموا، نتكلموا بالعاطفه. العاطفه، بيتكوفيتش، كي بيتكوفيتش كان ماشي مليح، ربح des équipes moyennes، ما نقولش faibles، ماشي ما نقولش faibles، ما عندناش الدروا نقولوا faibles، ياك غازي؟ Mais ربح des équipes moyennes. Moyennes. هكذا ما كاش ال rythme، ربحنا des matchs sans rythme. حديثك قبل هذا اليوم كان يبدو مقتنعا بمدرب حقق التأهل للدور الربع نهائي. ما نهضروا les résultats حكيم، mais رانا نقول لك خيارات حكيم. الله، واحد ما يقدر يجيب لي الفار، جيب لي واش كاع les émissions. انا ما jamais تسب الانتقاد، la contradiction كي تقول لك، نقول لك مليح ومن بعد يولي ماشي مليح. راني نقول لك انا هذا l'entraîneur ما عندوش une identité de jeu، il l'a prouvé jusqu'à maintenant بلي ما كاش l'identité de jeu. Même كان كملنا ال demi-finale راح يصرى لنا la même chose، parce que ما عندكش une identité de jeu. عندك لاعبين في ال premier tour ils étaient excellents، ما عندنا ما نقولوا، aucune excuse. L'arbitrage كان معانا، à part كيما قال الشيخ بورايو عندنا مشكل تاع التذاكر، sinon on était bien logés، on était bien nourris، راحوا avion spécial، ما خصهم والو les joueurs. هذيكما normalement اسمعوا، كان نيجيريا يسحقوا لازم يسجلوا اربع اهداف باش يتاهلوا، كانوا قادرين يسجلوهم حكيم. انا بالي ربي même نيجيريا هبطوا لل rythme، ما حبوش يكملوا. C'est pas normal الماتش هذا، والله العظيم. انا والله غير راني كي نولي التحكيم حكيم، كما تدين تدان، فهمت؟ على المنظومة تاعك التحكيميه في الجزائر zéro هكذا. اليوم انت ما تبكيش على التحكيم الافريقي alors que في بلادك ما قدرتش تسير تحكيم. احسن حاكم في الجزائر اليوم اللي راهو يربيطري مصر وكوت ديفوار، وقيلا كذا الماتش، كذا الماتش وتاهلوا الفريق. غربال دار لنا des scandales في البطولة الوطنيه. Donc على بالك باللي كي يكون المشكل تاع التحكيم، على بالك باللي هذا الحاكم السينيغالي سوف يقتل الفريق الوطني. Mais واش درنا؟ وراهم جماعة اللي كانوا يقولوا حنايا درك ماشي كيما بكري، نقدروا بوجودنا في الكاف، في ال comité exécutif تاع الكاف، خلاص on va maîtriser les coulisses. وراكم؟ اهضروا اهضروا. بكري كنتو تلوموا زطشي، تلوموا عماره، تلوموا زفزاف، ما قدروش. هيا هضروا درك، كونوا شجعان، اخرجوا لنا شجعانكم وانتقدوا هذا الفاف. ما تقدروش، ما تقدروش تكريتيكو parce que نتوما vous n'êtes pas honnêtes. انا اليوم حزين على الفريق الوطني. انا ما شفاش كيما كنتو تشفاو كي تخسر l'équipe nationale في وقت بالماضي ككل، لكن اليوم ما تحشموش، ما تحشموش. حبيتو une défaite، حبيتو تكاموفليوها parce que c'est une défaite humiliante. حبيتو تقولوا لنا بلي l'arbitre، oui l'arbitre يسال شويه، mais هذه المقابلة وهنا نقضى مشكوك فيها. مشكوك فيها، اي اتجاه تاخذ؟ مشكوك فيها، les joueurs se sont pas donnés à fond، ما لعبوش بكل جديه. Ça va، هاي الحقيقه، ما لعبوش بكل جديه. C'est pas normal تلعب كاع les matchs à un rythme très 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 intéressant tactiquement، physiquement، تسجيل الاهداف، المراوغات، ما شفنا والو والو. شفت محرز انت؟ شفت بن سبعيني؟ شفت ايت نوري؟ ايت نوري استهزاء بالمنتخب الوطني. وكان un entraîneur qui se respecte 10 دقائق نحوزو. يلعب. نحيه نحيه، والله باش يخسر. ما دارش une composition d'équipe حكيم باش يربح. لا، غير منطقي تقول على Bien sûr غير منطقي. يقدر يدير تشكيله ينهزم بها، هل هذا منطقي في كره القدم؟ اسمع حكيم. ابدا. حكيم، كاين des entraîneurs والله العظيم والله ما يعرفوا la fibre nationaliste، غير انت اللي تعرفها، غازي الشيخ، les supporters اللي راحوا و quelques joueurs، ماشي كاع، même les joueurs ما عندهمش la fibre. كاين des joueurs c'est des professionnels، ce qui l'intéresse شحال نديو la prime في la Coupe d'Afrique هذه و ça s'arrête là. Parce que باش تكون انت جزائري حر تشوف هذه المقابلة وتخبيها لي ب l'arbitrage. شفت كيفاش راهم يوريونتيو les débats، بعض القنوات، بعض اليوتيوب، هم يوريونتيو الشعب. اسمع، قبيلة جيت مساعد حمدين، جزت على سعيد حمدين، الناس défiler. Sentimental. هذا هو l'orientation du débat. سما même l'échec يولي positif. البارح كنتو bien في l'arbitrage، donc ما درتو والو، ما درتو aucun مجهود باش تحاربوا. الشيخ، انت قلتها درك نتايا، درك بدا les choses sérieuses في l'arbitrage. صح. هاوليك علاش ما تسمعش البوراي؟ او عطالكم il a tiré la sonnette d'alarme. اسمعوه ولا تسمعوا غير تاوعكم. صح، لا. آه. اللي يلعبوها c'est des experts. اسمع، بعض الزملاء سامحهم الله، قريت les statuts تاعهم، والله ما يحشموا. كاع شيء. C'est des double face. في وقت بالماضي لازم يروحوا كاع، لازم يتحاسبوا. هذا بالك وتكريتيكيو l'équipe nationale. درنا مشوار جيد، جيد. Ah oui، هكذا نحبوا l'Algérie، هكذا نحبوا الفريق الوطني. حرام عليكم، والله حرام عليكم. En tout cas حنايا رانا هنا من اجل الجزائر، قسما عظما نحاربوه، العصابة الرياضية غير نحاربوها.